يا جماعة روقوا على بعض. هيك ليه؟ حلو والله اتبهدل بالاخرة كرمال خروف. انت هيك دايما بس بدك تيجي ضدي. انا مع المنطق. منطق؟ اي منطق بقول نقتل لنعيش؟ منطق الحياة. منطق الحياة ولا شريعة الغاب يا متوحش؟ ليش نزلت لتشتري لحمة من وين؟ من عند الخضار؟ يعني شو انت هيك بس بدك تتمسخر. ورايح ما بقى بدي اكل لحمة، صرت herbivore، بدي اعيش على العشب. وانا كمان كثير herbivore، شو عم تهدديني؟ وبعيش على العشب، مش احلى ما اكل لي شي ساطور من ابو منعم وموت؟ طول بالك يا فادي، روق، ما بدها هالقد. ما انا مجبور مجبور. فادي معلش عيني فيها تقلي، في مجال اطلب منك طلب؟ هلا طلب وجيه؟ ما طلع فيي، صرت herbivore انا بعد بتحمل طلبات؟ يلا لخص، ان شاء الله يكون معقول هالطلب. معقول كثير. بدي اياك تروح معي على المخفر. نعم؟ ضارب حدا وجيه؟ قلقان مع حدا؟ معيط على حدا؟ شو لك هيك؟ بدي اقدم بلاغ بحث وتحري. شو؟ بحث وتحري؟ علقي. بحث وتحري على نفسي؟ على الكلب معي؟ لا وجيه، لا. فيلم من هون وجيه. بحث وتحري على الكلب؟ لا. شو يعني؟ ما بدك تروح معي؟ الله يطولك يا روح. يعني بنمشي. امشي من هون وجيه، بحث وتحري على الكلب، بدك تبهدلني. بعرف شغلة، أنا ندمان لأنه ما خليت أبو منعم يصفقك شي ساطور يطير لك راسك، لأنه واحد فاشل مثلك وبلا عزي، حرام يضل طيب وهالخروف المسكين يموت. فاشل. ليك رح أقدم البلاغ بنفسي. الله يقطع نفسك يا وجيه وقرفنا. أول ما عرفت شو المصيبة مايا؟ معلش بكرة بنجيب بداله 4. شو ما اجانا ما رح يكونوا مثله، ما حدا بياخد محل حدا. معك حق، دايما الأول إله معزة خاصة. خلاص لما أزيدي على قلبي. بتعرف رح بلش بالبكي. كان ملي البيت. جوجو كان محسسني بالأمان. جوجو كان آدم ما بحياته أذي حدا. جوجو ما بحياتي سمعت حسه بالبيت. جوجو خلص مايا، ما بدي اياكي تبكي، ما بدي اياكي تبكي على احسن محل انه خلص راح. خلص ما بدي ابكي. وانا كمان. اللي قاهرني اكثر شيء يا مايا هو خيك فادي. ايه فادي، تصوري طلبت منه يساعد للمرة ال100 بعد الألف ورفض. فادي؟ ايه فادي، قلت له بدي اقدم بحث وتحري لك، ايه مشخصني مثل الكلب. ايه فادي. خلص ما تعتل هم، انا بحكي وبخليه يساعدك. بتعرفي مايا القهر بجوع. مزبوط بجوع. شو رأيك ناكلنا لقمة؟ يلا. شو لوين؟ على المطبخ. شو على المطبخ؟ ما عم بتقولي رايحة لعند فادي لتحكي معه، بروح معك وناكلنا شي لقمة. يلا قلبي يلا. هلا اختي. شو بو الخواجه وجيه مستحي؟ لا مش بس زعلان. هاي مايا، هاي وين وجيه مش معك؟ لحو برا، بس زعلان مستحي ما بده يفوت. رات على طول بضل زعلان. خلص خلصني. وجيه شو بك عم تعمل مثل الولد الصغار؟ خلصنا فوت. منيح فيها لبنة وهالصحن الفول حتى يقدونا مايا. لا مبين عليك كثير زعلان. حبيبي انا لما بزعل بجوع. ما مشان هيك عم تضلك زعلان. فادي، كريم، بدي منكم خدمة. طلبها وتمني مايا. بدي تساعدوني. تساعدوني انا ووجيه نلاقي لك. رح نساعدك بدون ما تقولي اساسا. اذا حسيت لا مش صح نعم. فادي لك يا حياتي كل الليل نفتش عليه ما لقيناها، لا بدنا نلاقيه. ايه بس وجيه عنده طريقة بنلاقي فيها. شو هي؟ كبرت صورة للكي وكتبت تحت منها كلب ضائع اسمه لكي، لمن يجده مكافأة مالية قدرها $200. شو؟ وعملت منهم شي 500 نفر، وهلا رح نوزعهم على السيارات والمحلات ونلزقهم على عواميد الكهرباء. وطبعا بده حدا يساعده، مش هيك خيي؟ لك الله يساعدك ويساعده اختي. ايه بنساعده، ليه ما بنساعده؟ ايه ليه لا؟ يلا يلا اعطيهم الاوراق خلينا نبلش. مش هيك خيي؟ لا تقولي لي مش هيك خيي، لا مش هيك، انا مش مستعد اتبهدل كرمال ما الناس بس شافونا عم نبش على الكلب شو بيقولوا؟ لا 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 هيدي هيدي بعرفها، هيدي ليكو هيديك المرة زبطت okay، بس اوعى تفكروا انه هالمرة بدها تزبط، هالمرة صعبة صعبة.